بسم الله الرحمن الرحيم. إن في هذا بسم الله الرحمن الرحيم. بسم
بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن علم الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء
ألم يجدك يتيما فآوى بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم
بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر ألم يجدك سبحان الله.